شوفوا في البارتاج ولا سي بون. وي سهل شوية. نكبر شوية. لا ما نكبرش. C'est bon. عندك الانترنت il peut juste s'inscrire وعندنا هنا راني حطيت معناها l'essentiel mais كنت نجم تزيد je m'approfondis encore plus معناتها هنا حطيت l'internaute il peut s'inscrire l'administrateur il peut valider l'inscription mais bien sûr il ne peut valider l'inscription كان ملاخر يكون عمل une inscription ça inclut l'administrateur il peut supprimer un compte mais je me supprime un compte mais il se connecte bien sûr. Il peut consulter le contenu, le modérateur. Il peut avertir un membre, consulter le contenu ou avertir un membre. Mais je me consulte le contenu. Il déjà le membre il a publié le contenu, d'accord? Ou le membre il peut publier le contenu, gérer les amis, gérer bida héritage, ajouter, modifier, supprimer, chercher un membre. Inclut se connecter. Et le modérateur, il peut avertir un membre, il doit se connecter, ou il peut consulter le contenu, mais consulte le contenu. Quand le membre, il ne peut plus le contenu. Donc là, ce qui est essentiel, mais j'aurais pu ajouter d'autres informations. Est-ce que c'est clair ou là? واضح مدام واضح. ايش معنى كلكم واضح محرز؟ واضح انا مدام ديجا خدتها قريب. سي بيان. شكون قالت لي مدام علاش؟ أنا. شكونك انت يا بنتي؟ مش ايه وي ايه مادام افيرتير ممبر ما نجمش نعملوها ديريكت من كونسلتي كونتينيو. اش معناها ديريكت؟ ما فهمتش. اللي معناها نعملو واحد اكستاند. نعملو اكستاند معناها ما تنجم انت تعمل لافيرتير كيما تعمل كونسلتاسيون نتاع كونتينيو. علاش نجم جافيرتي لو ممبر من غير ما نعمل كونسلتاسيون دو كونتوني. هو سي ان موديراتور باش يعلمو il va l'avertir. J'ai pas besoin باش نعمل consulter le contenu. Maintenant je me consulte le contenu كان ما الممبر il a publié mais انا باش je vais l'avertir على حاجه pas forcément لازم يكونسلت le contenu. تجي معناها على اي حاجه تعمل bien sûr مش voilà exactement. اوكي ايش ما ده معطينا كام تاع اكستاند هنا في الحاجه هذه مثلا نجم تصير اكستاند سي اوبسيونيل ما تانيش حاجه اوبسيونيل هو دقيقه. مثلا مادام في كونسلتي كونتوني نجم نعمل اكستاند نعمل كومنتير ولا فيدباك ولا ايه ما عندكش هنا ولا في جيري لي زامي مادام نزيدها. لا gérer les amis je préfère un héritage là. Ajouter un ami c'est de la gestion, modifier, supprimer c'est de la gestion. اي نعمل اكستاند غادي. مانيش داكور الاكستاند. هما لما حاله فما دو زيكول راهو فما شكون ياخذها اكستاند معناتها اجوتي اكستاند جيري اي موديفيي. انا من الاول نهار قلت لكم جو بريفير كو سوا هيريتاج خاطر ريالمون لاجو الموديفيكاسيون سيبريسيون سي دو لا جيستيون سي ان لien is ايتا معناتها سي دو لا جيستيون سي با اوبسيونيل. جيستيون كي نحط اكستاند حاجه اوبسيونيل ما تانيش هنا حاجه اوبسيونيل باش نجم نحط لك اكستاند اونيتمون. وي اوكي اوكي يا جماعه كلكم سي بون؟ وي واعر مادام. ريال مدام وي مادام. الانترنت مدام مش يعمل ديزوبيراسيون. شنو يعمل؟ شنو معناتها يعمل لي زوبيراسيون؟ شنو ما لي ما زوبيراسيون؟ شيء ان ممبر شنو؟ مدام كانفيتي ممبر ديتر امي واكسيتير سايي ولا ممبر وقت يولي ممبر. فهمت من الاول الانترنت ما حد شيء هو جوست يعمل انسكريبسيون اون فوا سايي انسكري ولا ممبر. فهمتها؟ هذاك علاش ديجا مكتوب هكا الانترنت دواف ممبر بعد دو بوان il peut. فوالا هذيك هي ديجا لاستيوس اللي مش تزيد المومبر. اكزاكتومون. سي بون. وي سي بون. اخدم لي دياغرام دو كلاس كوريسبوندون. هاي فيسا
on corrige. يا جماعة شيء ما فيها. مازلنا شوي مدام. باهي بيس. اللي يكمل يمشي للسيكونس، يمشي للكيستيون اللي بعد. نصلحها يا جماعة. وي مدام. جو كوريج. Oui, madame. مدام نعم. مدام الفازة اللي سألوا عليها بكري فازة نتاع شو اسمه مش l'inclusion l'extend. فما لوطة جملة un modérateur consulte les contenus publiés par les membres et peut avertir par un message. Donc par un message ما نجموش نعملوها extend. زايد ماهيش في l'objectif. معناتها احنا نحطوا في الدياغرام دو كاد يوتيليزاسيون لي زوبجيكتيف نتاعنا معناتها اليوز كيس. ماهيش حاجة ان اوبجيكتيف تحب تحطها ان بلوس مي زايدة معناتها سي سيتي ان اكزامان تحطها ولا ما تحطهاش ما نقصلكش عليه، ما نزيدكش عليه وما نقصلكش عليه. D'accord madame. C'est pas vraiment un objectif de خاطر use case باش فيكسي فيه les objectifs نتاعي les besoins نتاعي فهمت؟ باهي هنا شوش حطيت les membres هما liés par d'autres membres, ils sont amis à d'autres membres. Le membre il publie plusieurs publications. La publication concerne des ressources ou le message ou la photo ou la vidéo ou le lien ce sont des ressources. شفت حد شيء ما فيه. هنا دوما كيفاش خاطر انا حسيت فما كليريتاج ميساج وفوتو يعني خاطر عاطيني حسيت الريسورس شنو هي الميساج انت il va publier شنو هي il va publier ميساج publier فوتو ولا فيديو ولا في عوض ما باش نعمل ترسيلي تروا ليان ما بين هذه بوبليكاسيون والميساج بوبليكاسيون والفوتو ولي نعمل بوبليكاسيون سا كونسيرن الريسورس والريسورس نجم تكون هذه ولا هذه ولا هذه. أنا خاطر فازت لامي زدت واحد اسمها امي مامبر صحيحه ولا l'ami c'est un membre les membres sont liés يرجع في روحه هذيك فهمت association récursive. اي مادام لازم ريكورسيف مادام تو هذيك مامبر عنده بوكو دامي هذيك ليتوال ليتوال ممبر عنده بوكو دامي. مادام انا ما نعرفش علاش عملت كلاس كونت ربطوا بالممبر خاطر قلنا لازم يكون عنده كونت. علي باش تعملي كونت كل نعرفش ممبر عنده الكونت نتاعو زيد. اوكي زيد. مدام نعم نعم مدام ما عملتش هكاك جملة عملت l'administrateur ou l'inscription حتى انا ou زيد l'internaute.
شفت انت دخلت في توسكي ديناميك. احنا هنا دياغرام دو كلاس كل ما ستاتيك اللي باش نسجلوا في الباز دو دوني. اي مادام الادمين والموديراتور ما يتسجلوش. هما دي ممبر ما عنده حتى شيء زايد في المود باس نتاعو هو ذاك باش يفرق باش نعرفوا ادمين ولا فهمت. في لي دغوا داكسي في لي ميثود كنت نجم هنا في الممبر نحط له ميثود اي ادمين اي موديراتور نجم نزيد دي ميثود. اما زايد اي مادام زايدين ما مش غالطين معناها اونكا واحد زايدين حاجه مش زايدة. غالطين. لا باش تحطوا كلاس كامله سا ديبون. وريني صورها حتى بالتليفون وبعثها لي تنقل. باهي اوكي. صوروا وبعث لي. Est-ce que c'est clair pour les autres ولا؟ يا جماعة. وي سوا. مادام سي كلير ما نحسو ناقص بالمغربية. هكا بالمغربية هكا. صغير مادام برشا. هكا لازمك ها. n'a pas besoin. يا مادام لهنا الادمينستراتور وال زايد كلهم سون دي مون. شو امان انت عندك ان سول ادمين لويش تحط لي كلاس كامله على عبد. نحط كلاس كيبدا عندي برشا حاجات بوكو دو ممبر بوكو دو بوبليكاسيون بوكو دو ريسورس. اما واحد بركه زايد تحط في كلاس على عبد. اوكي نمشي الكيستيون اللي بعدها حتى كان مش داخله في الدياس احنا نخدموا ليكزامان وبلوس عندكم بروجي من بعد. هاي كيستيون اللي بعد. مدام فريال. وي اسمع فيا توا شو ما فهمتكش عملت فريال اونيتمون. لويش اوردر حطيت انت ادمينستراتور وكونت لا زايد هنا غلط. شنيا اللي ما بين موديراتور والممبر فريال ما فهمتش خطك هذيك شنيا فريال. وي كونتينيو هذاك قالت لا واش حسينا شنو هي الكلمه. مادام من الاول بالكل عملت هيك كذا. لا je suis pas d'accord الحق نتاع ربي surtout ما بين l'administrateur alors là زايده معناتها لا surtout association tertiaire الكونت نتاع شكون. انسكريبسيون غلط هنا يولي غلط هكا يا فريال. ديجا انت كي تحط الانسكريبسيون تاع شكون تاع الادمينستراتور والكونتور تفهم فيه فريال ولا معناها كاين الكونت il dépend من الادمينستراتور ومن الانسكريبسيون الوغ انت كل عقد عنده الكونت نتاعو عنده النيميرو نتاعو فهمت. دونك لا je suis pas d'accord بكل. اوكي داكور مدام ما تبداوش تتفلسفوا برشا مان.
باهي هاي اعمل توا diagramme de séquence vite ساهل ماهوش صعيب. séquence à part la phrase un membre peut également publier des contenus ما لقيتش discussion جملة ما عرفتش. هوش قالك l'énoncé ارجع l'énoncé. قال لي établir diagramme de séquence des cas d'utilisation publier contenu. publier contenu donc فما un use case publier contenu اللي هو عمل في publication du contenu هكا ولا لا عندنا يعملها الممبر. voilà يعملها الممبر donc comment il va publier le contenu كيفاش هاي يعملها الممبر donc كيفاش نعملها diagramme de séquence نصلح ولا مازلت نصلحوا ما فماش لا description. مادام دقيقة عايشك مازلت انا نجم من وحدي انا نبدا نخمم كيفاش معنا يخموا فيها وحدنا نورمالمون مدام. باهي هاني سكت خليكم باش نخليكم 2 minutes ونصلح باهي. باهي. Madame, on fait référence l'authentification l'année. نجم كيما تنجم تخدمها كاريمون. باهي اوكي. مدام. وي. بالنسبة لهنا نعمل آلت ينجم يبعث ميساج ولا فوتو ولا ليان. علاش؟ باهي هات باش نصلحها باهي. جو في كوريجي. جروب. هنايا الممبر il va se connecter باش يحط لوجين المود باس كيما كان يحكي صاحبكم كنت نجم هذايا في عود سو كونيكتي نحطها كوميتون في الت واحد في غيف جو في ريفيرونس اللي هو سو كونيكتي باهي من بعد لو كونتوني باش ياخذ il va choisir le contenu il va ajouter publication nombre le contenu le date et système il va vérifier اذا كان هنا الت اذا كان اوكي عطاتني confirmation
C'est bon, donc il va ajouter le sinon, loupe 3 fois, au bout de 3 fois, un avertissement, loupe 3 fois ou un supprimé. Maintenant, il n'a pas de confirmation, au bout de 3 fois, sera supprimé. On revient à l'énoncé. Je me fasse بالكدا. Il s'agir dans un établissement de développement web, genre indique, à l'application aux membres inscrits du réseau d'échanger des contenus. Pour devenir membre, un internaute doit s'inscrire lors de sa visite du site web. Lorsque l'administrateur valide l'inscription, l'internaute devient membre. Il peut alors se connecter pour réaliser les opérations suivantes. Chercher un membre, inviter un membre d'être son ami, accepter un autre membre comme ami, refuser une invitation d'amitié, retirer un ami de sa liste avec calcul gérer des amis. Un membre peut également publier des contenus. Un modérateur consulte le contenu publié par les membres et peut avertir par un message un membre qui publie du contenu non conforme. Tu publies un contenu non conforme, le modérateur au bout de 3 fois, après 3 avertissements, l'administrateur supprime le compte de ce membre. وين موجودة هيك الببلي كونتوني دونك أنا هوني نرجع نفسر إذا كان le membre il va se connecter باش يعطي login le mot de passe, il va choisir le contenu puis il va publier le contenu, ajouter la publication nombre ou le contenu ou date نتاعها. Le système il va vérifier إذا كان c'est OK باش يعطيك confirmation, إذا كان c'est pas OK non معناها au bout de 3 avertissements, loop 3 avertissements, il va supprimer le contenu avec. OK, est-ce que c'est clair ou non? Madame. Non. Madame, مش normalement le contenu هذاك يتقيد في الباز دو دوني ولا؟ أنا حكيت directement système، أنا ما دخلتش في الديتاي، معناتها عملت diagramme objet système. كنت نجم نعمل أكثر، نحط باز دو دوني سيستم، نحط ابليكاسيون، نحط باز دو دوني، نجم بلوس دو ديتاي، ما عملته جلوبال جوست دون فاسون جينيرال، ما دخلتش برشا في لي ديتاي. نجم تحطه في الباز دوني صحيح ماهوش غلط. مدام ليش ما نزيدو موديراتور؟ في بلاصة الممبر تنجم تزيد موديراتور. Tu peux mettre modérateur. Là, je fais plusieurs solutions. Est-ce que c'est clair ou elle est? Oui, madame. C'est clair, madame. C'est bon, ظاهرين متابعين كم شبيه diagramme هذا خاطر مش داخل. باهي l'exercice que diagramme de séquence. أنا نشوف TD5. Sinon نرجع نرجعوا له. هذاك la séance prochaine. إذا كان باش نخدم وما كنتش تتبعوا فيا زايد. هذا فيه cas d'utilisation séquence mais quand même فيه cas d'utilisation. باهي برا اخدم لي هذايا الكيس enregistreuse أو فيه الكا d'utilisation. دقيقة بالله دقيقة. تروا باهي هذيك خدمناه. TD5 اخدم لي هذايا étude d'une caisse enregistreuse. حتى نحطه لكم في ال باهي. اما المشكله تو انا كي باش نحطو TD4 باش نحطو بالكوريكسيون تاعو. باهي دقيقة واحدة. باهي نكملوا l'exercice 4 ومن بعد نولي نعطيكم فما un exercice de révision. نكملوا l'exercice 4 يا جماعة. cas d'utilisation تاع الكاد. الكاتر حاعملوا لا احنا باش نعملوا له سيكونس، اما باش كيكا نحط لكم الكوريكسيون كلها سيكونس. نجموا تعملوا له راكم دياغرام دو كلاس.
باهي امشي خدم لي الاكزرسيس 4 يا جماعة. كلم فيكم. أنا أوكي كمان. مدام أوكي. فيسا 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 فيسا. مدام سيكونس ولا كلاس؟ اكزرسيس 4. إيه باش نعملو الكلاس ولا سيكونس؟ اعمل الكلاس، ابدا بالكلاس ومن بعد السيكونس. انا باش نخدم الزوز الكاتر الكلاس والسيكونس. اخدم له الكلاس بيسك احنا في الاكزامان عندكم الكلاس. اوكي نخدم له الكلاس بيسك في الكلاس في الاكزامان. ندمت انا اللي نحيته للسيكونس خاطر حسيت لي زيتيديون ما عادش قاعدين يخدموا فيه. هاي سي بون ولا ايه؟ لا أعطينا شوية وقت مدام. اي باهي هذا تعرفون فيه خدمة. أيوة.
ايش عملتوا؟ انا نخدم.
يا وينكم سايي ولا ما زلتوا؟ Ça va, on a nos classes. لقيتك عنده كلاسة؟ وي مدام. قدام من كلاس لقيته؟ باش شنو برشا؟ فما ما يتحسبوش؟ ولا يتحسب على فيني لقيت 15 مدام. واحد شوية 15 7 8 9 21 مدام 15 أنا زدت 15 في بالي شوي. دقيقة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 أنا لقيت. يا اخي البارتي اللوتانيه هذيك تابعه النجم كالانسبكتور البارتي هذاك مش تابعين سيكونس هذوك مخاطر اي ما فماش حاجه تابعه السيكونس كل شيء داخل. في بالي البارتي هذيك تحسها الباراجراف الاخرانيه هذيك نتاع اي الباراجراف الاخرانيه تحكي على سيناريو معين، اما ما نحكي بصفه عامه في زعما ما تبداش تقرا بارتي هذه تابعه سيكونس نجم تكون فيها حاجه تابعتك معناتها تابعه نوتر دياغرام فهمت. فهمتك اوكي. هاي نصلح ولا سلاي؟ وي مدام صلح الكلاس. نصلحوا الكلاس باهي. دونك استنى كوريكسيون تي دي 4 لا هنا exercice 4 تي دي 4 شنو نزيد انا نوتر exercice ها مش واضحة ولا واضحة؟ واضح ولا ماهيش سهلة جملة جات ما ظهرتناش وتوا لا باقي جملة كي نجم شوي تقرينا نجم. استنى نحلها بالوورد يظهر واضحة. استنى دقيقة واحدة نبدل البارتاج. توا تشوف البارتاج ولا توا هاك سافا؟ يا مدام الكتابة مش واضحة برشا. تقرا لنا تو نحاول. حتى نقرا لكم باهي. عندي نجم نحط كلاس étudiant abstract خاطر فيها دي ميثود اون ميثود abstract. l'étudiant شكون عندي l'ingénieur c'est un étudiant واللي عامل M2R c'est un étudiant والدكتورون c'est un étudiant عامل ماستر ولا دكتورون ولا ingénieur tous les trois ce sont des étudiants هكا ولا. Un établissement, il est composé d'étudiants ou l'établissement, il est composé de personnel. Personnel, femme à niveau 3, niveau 1, niveau 2. هكا ولا؟ هذوما les personnels. Donc, l'établissement متكون من personnel. Je crois que ديما تيغوزون composé ولا composé de personnel ou composé d'étudiants. هذوما les différents types d'étudiants. بعد عندي le professeur, c'est les du niveau 3. هكا ولا؟ عندنا le professeur il appartient à un département. Le département c'est un professeur, chaque module correspond à un professeur. Les professeurs ils peuvent avoir plusieurs modules, un nom d'un module, capacité, le code, etc. Ou le module, il peut en avoir chaque module une ou plusieurs notes. Les notes des étudiants. Les notes contenaient, je me une classe d'association. Au fait, les notes de l'étudiant في المatière. une classe d'association, mais bien l'étudiant ou le module. Note de l'étudiant في المodule هذاك. تبع فيها ولا؟
اي هكاك اي خاطر هي اسوسياسيون. Voilà. عندك le parcours pédagogique, il est composé de plusieurs modules. Le module نلقى فيه plusieurs parcours نفس الموديول نجم نلقى في plusieurs parcours pédagogiques. معناتها نجم الموديول نلقاه في الباركور نتاع ما نعرفش ماستر، parcours نتاع ingénieur. le même module نجم يتقرا في deux parcours pédagogiques. Le fait que قلت لكم ولا plusieurs donc عمرها ما تكون une composition ما تكون كان agrégation. Le module il est composé de séances. كان نحي الموديول les séances باش يتنحى تبعوا فيا هنا علاش حطيت composition. Un module فيه plusieurs séances او حطيت ordonner les séances. séance نجم تكون séance نتاع cours، séance نتاع TP، séance نتاع examen، séance نتاع PC. هذوما les différents types de séances. Une séance elle se déroule dans une salle ou salle نجم نلقى فيها une ولا plusieurs séances. C'est clair ولا لا؟ انتم زيد تعاودين نتاع الكومبوزيسيون والاغريغاسيون نتبعوهم شوي شوي. هنا الموديول متكون من دي سيانس. كان يسوفي يلزمك ديما تخمم معاذ كومبوزون كومبوزي ومن بعد تشوف الناحيه هذه الاخرين يتنحاو ولا. لو فات الموديول il est composé de plusieurs séances. معناتها كان نحي الموديول لي سيانس يتنحاو. هذاك علاش تكون composition ماهيش agrégation. Ok. En plus, séance, elle appartient à un séance الفلانية في الموديول الفلاني. Donc أنا حطيت les modules composés des séances حطيت ordonnées. عندي الأولى séance cours بعد TP بعد TD بعد les différentes séances. Donc un module il est composé de plusieurs séances. Une séance elle appartient à un module. وهنا le parcours pédagogique il est composé de plusieurs modules. كان ناحية الباركور بيداغوجيك الموديول يقعد خاطر نفس الموديول نجم نلقاه في الباركور نتاع الماستر، نجم نلقاه انجينيور. جيت في ليكول ونحيت الباركور نتاع الماستر، الموديول قعد في الباركور الاخر. فهمت؟ لو فيت كو تبدا ولا بليزيور عمرها ما تكون كومبوزيسيون، ما تكون كان اغريغاسيون. واضح. اسكو سي كلير ولا لا؟ مادام لي فليش اللي بالازرق ما فهمتهمش. شنو ما؟ لي فليش اللي بالازرق. الفلاش اللي بالازرق خاطر هذايا خديتها اون انترفاس انا عباره يوز باش نستعمل الانترفاس هذيا. D'accord? Le professeur, il va utiliser l'interface intervenant, il va intervenir comme étant un intervenant, ou le vacataire il va utiliser l'interface intervenant. حتى كان ما جاتش لبالك باش تحط interface intervenant وتحط اليوز وديريكتومون عملت لي البروفيسور مع هنا اغزر مع السيانس البروفيسور اسيور سيانس والفاكاتير اسيور سيانس، مي نحسبها لكش غلطه. اي انا مادام عملت كيف هكاكا وعملت بيناتهم الزوز، قابلت زوز فلاشات في الوسط وعملت كارو هذاك. ما نحسبهاش غلطه، نحسبها صحيح. احنا يوز معناتها البروفيسور il va utiliser l'interface intervenant كيف الفاكاتير. معناتها il va utiliser les fonctionnalités بتاع l'intervenant اللي هو va accéder les séances ou séances elle va se dérouler dans une salle ou séance elle est معناتها une des composantes d'un certain module وكل module عنده note pour un tel étudiant. اوكي نعم. مادام ما عملتش بروفيسور عملتها ديريكت تجي من نيفو 3. دو بريفيرونس تحط البروفيسور خاطر باش تعرفوا إلى appartient à un département. عملت مادام من نيفو 3 هذاك هو زاد appartient à un département، وبعد اما الاخرين تاع الموديول وكل جيتهم من نيفو 3 مش بروفيسور. غلط؟ مش غلط، لا مش غلط، نجم نقبلها. مادام عايشك فما حاجه ما فهمناهاش حتى البارح اللي فزناها بالكدا. فاست الكلاس وقت اللي بدا مكتوب ابستراكت من الفوق، شنو نقصدوا بها بالضبط؟ معناها فيها على الاقل اون ميثود ابستراكت. Il suffit d'avoir une méthode. Méthode abstraite, maintenant, نحط اسم الميثود, mais elle n'est définie qu'à niveau de sous-classe. تذكر وقت قلت لكم مثلا نجم نحط كلاس objet géographique. L'objet géographique نحط له surface. ما نجمش نكالكل السيرفاس نتاع ان objet ما نعرفش شنو. réellement الكالكول نتاع السيرفاس كيما نجم نعمل مثلا سيركل ولا ريكتانجل ولا كاري. معناتها في اللي sous-classe نعمل الكالكول. juste نحط اسم الميثود et elle sera définie ou détaillée في sous-classe. اوكي ما نحط كلاس ابستراكت كان فيها اون ميثود ابستراكت. داكوغ مدام عاشق.
داكور كي تبدا انترفاس ما فيها كاين دي ميثود ابستريت كلها دي ميثود ابستريت الانترفاس ما فيهاش ميثود معناتها سبيسيفي كاين دي ميثود ابستريت وقتها نسميها انترفاس اما فيها يسوفي كعبه واحده ابستريت راهي ميثود راهي كلاس ابستريت مثلا فيها ميثود عاديه وزوز ابستريت راهي ابستريت مثلا يسوفي فيها اون ميثود عاديه من وحده اخرى ابستريت ولا زوز ولا ان سي مادام فيها كعبه عاديه نقول كلاس ابستريت اما كاين كلهم دي ميثود ابستريت راهي سي اون كلاس ابستريت مازلتوا ما وصلتوش لكلاس ابستريت في جافا كان فيك ابستريت جافا ليه يا مدام؟ تقراو في جافا ولا اي ما نعرفوش كلاس ابستريت. لو وصلتوا لكلاس ابستريت الانترفاس لحد شيء لا مازال ليه عملنا اخر حاجه الليريتاج. بالحق 6 سيونس ونزلتوا في الليريتاج عند شكون تقراو جروبكم في جافا عند مسيو مهران نورمالمون. مدام بالله على ذكر البروفيت عدينا على البروفيت عندكش فكره البروفيل جراف نتاعنا الميل نتاعو شكون وانا نعرف توا انت تتصورني انا هكاكا انا مازلت باش نكملك المعلومه مسيو فادي قاسم. مسيو فادي قاسم ما عندكش الميل نتاعو خاطر باش يعملنا راتراباج في العطله على تي دي 2 داخل في الاكزامان ومازلنا ما عملناش التي دي في بالنا باش يعملنا في العطله ما بعثنيش بعثني له على التيمز ما يكونكتيش على التيمز يجي قاس باهي تعدى الكيستيون اللي بعدها جو في لو كونتاكتي توا ونقول لكم مدام لحظة مدام خلينا نسألك مدام اي يتكلم نسمع مدام فيك في الدياجرام هذايا مدام دو كلاس كيفاش باش نعرف سي انا باش نخدم كل شيء اون ديتاي والا كيما الاكزرسيس اللي قبله اللي قبلوا كل شيء خدمناه اللي ما خدمتوش حاجات دي ديتاي هنا تخدم كل شيء اون ديتاي نتاع تو سكي ستاتيك يا بنتي انا هنا ستاتيك étudiant عنده نو برينو دات انجينيور هذوما دي étudiants نيفو اللي هي هذا معناتها هنا كل ما هو ستاتيك اللي قبله في حاجات ديناميك نتوما حبيتوا تحطوهم دونك تحط لي ان كونت هو ما حكالك على حتى كونت الكونت سافا دو سوا حطيت لكش هنا كونت ما حطيتش tout ce qui est statique il est bien détaillé في الدياغرام دو كلاس كي تبدا حاجه ديناميك ما تحطها ليش فهمت اللي قبله احنا حاطين تو سكي ستاتيك عملت الديتاي الكل نتاع ستاتيك ما مشيتش للي ديتاي اللي تحكي عليهم انت نتاع الديناميك هاو انسكريبسيون هاو كود هاو فهمت تفهم في ريال معايا لا مدام ندى مثلا هنا في الكلاس نحكي كل ما هو ستاتيك كل ما فيكس يلزمني ندخل دي زاتريبيو كل موديول عنده دي زاتريبيو الفاكاتير عندي الماتريكول نتاعو بروفيسور عندي سي انفورماسيون ديبارتمون نمرو ديبارتمون السيونس دات اللي صار فيها سيونس معناتها تو سكي ستاتيك اللي انا جي بزوان بعد باش كونسلتي لا باز دو دوني يلزم نلقاه في الدياغرام دو كلاس تفهم فيا يا ندى ولا وي مدام فهمتك حتى قبيله سيلوكا حطيت يبدا عندك فيديو يبدا عندك كاميرا يبدا عندك ليان يبدا عندك ريسورس حطيناه كل ما هو ستاتيك حطيناه اما حاجه ديناميك ما تحطهاليش في الدياغرام دو كلاس على ريغور حط في لي ميثود اوكي داكور باهي امشي خدموا لي دياغرام دو سيكونس كوريسبوندون هاي فيسو مدام ناخذوا بوز 4 ساعة انا ما في بالي مش باش ناخذ بوز خاطر بدينا مأخر باهي خذوا بوز 4 ساعة سون بروبليم في بالي تشتكوا على تو باهي اون برون ان كار دور دو بوز شكون اللي قال لي بوز الساعة فريال باهي بوز ان كار دور ونرجع هاي عايشك